السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. مرحبا بتلاميذ السنة الثالثة إعدادي. في هذا الفيديو اللي غنشوفوا فيه إن شاء الله مفهوم الجذر المربع la notion de la racine carrée d'un nombre positif. في البداية لابد أنني نذكر أن التحرير غادي نحاول نكتبه باللغة الفرنسية، وفي الشرح غادي نحاول نزاوج ما بين المصطلحات والتعاريف باللغة الفرنسية وكذلك باللغة العربية. لابد كذلك نذكر أنني في هذا الفيديو غنقتصر فقط على مفهوم الجذر المربع، في انتظار أنني نسجل فيديوهات أخرى اللي نتكلم فيه على العمليات على الجذور المربعة. فالهدف من هذا الفيديو فقط هو أن التلميذ يستوعب ويستأنس بمفهوم الجذر المربع اللي أول مرة غادي يتعرف عليه في هذه السنة هذه. غناخد هذا المربع هذا اللي هو A B C D. إذا A B C D مربع. إذا عطيت هنايا طول ضلعه 5 سنتيمتر. إذا A B كتساوي 5 سنتيمتر. هنا إلا طرحت السؤال، إلا قلت شنو هي المساحة ديال المربع A B؟ l'aire du carré A B C D شنو هي المساحة ديالو؟ جميع التلاميذ كيعرف بأن المساحة ديال المربع راه هي طول الضلع ديالو أس 2 أولا الضلع في الضلع. إذا أ بي فوا أ بي، وبالتالي حنا عندنا أ بي كتساوي 5. إذا بكل سهولة غادي نعرفو بأن لا دو كاري أ بي سي دي شنو هي 5 أس 2 5 أو كاري غتعطيني 25 سنتيمتر كاري. إذا عرفت دابا المساحة. إذا هاد المساحة ديال هاد المربع هي 25 سنتيمتر مربع. إذا في هذا المثال الأول عطينا الضلع أ بي كان معطى وطلبوا منا نحسبوا المساحة. إذا كيفاش عرفت نحسب المساحة؟ إذا انطلقت من هاد المعادلة هذه أن خاصي المساحة أو طول الضلع أس 2 تيعطيني المساحة. إذا طول الضلع هو 5 سنتيمتر أس 2 كتعطيني 25. إذا لهاد الساعة يعني كلشي واضح، يعني ما كاينش شي مفهوم جديد. من خلال هاد المتساوية هذه اللي هو 5 أس 2 كتعطيني 25، غنقول بأن هذه التلاميذ كلهم تيعرفوها بأن 25 شنو كيمثل 25 بالنسبة للعدد 5. هاد لو نومبر 25 اي لو كاري دو 5. هاد العدد 25 شنو تيمثل؟ كو ريبريزونت بور لو نومبر 5؟ 25 اي لو كاري. علاش؟ حيت عندي هنايا أس 2. إذا مثلا عندي عدد أس 2، هذا العدد كيتسمى المربع اللي هو دائما غادي يكون عدد موجب. إذا المربع أي عدد راه هو تيكون عدد موجب. إذا العدد 25 اي لو كاري دو 5. العدد 25 هو مربع العدد 5. شنو هو الجديد بالنسبة لي أنا؟ إذا هذه نقدر نسميها كمفهوم أول، وهذا المفهوم رقم 2. فإذا كان 25 هو المربع ديال العدد 2 ديال العدد 5، هذا العدد 5 شنو تيمثل بالنسبة ل 25؟ 25 هو المربع ديال العدد 5. هيا كتبتها 25 اي لو كاري دو 5. 5 اي شنو غادي نسمي هاد لو نومبر 5؟ اذا بالنسبه لي هذا المفهوم هو اللي غادي نتعرف عليه دابا. هاد لو نومبر 5 اي لا راسين كيتسمى اي لا راسين كاري دو 25. هاد 5 هذا شنو كيتسمى لا راسين كاري دو 25. بالعربية الجذر أو الجذر مربع العدد 25.
جذر مربع العدد 25. إذا حنا بصفة عامة، إذا إلا كانت عندي مثلا بصفة عامة إلا كانت عندي أو كاري إيت إيكالا بي، إذا هاد العدد بي كيتسمى مربع ديال العدد بي إي لو كاري دو لو نومبر est la racine carrée de B. و B est le carré de A. B هو المربع ديال العدد A، وهذا العدد اللي تيكون تحت الأس كيتسمى لا racine carrée de B. دابا هذا المفهوم أو هذه الجملة الثانية هذه اللي هي 5 est la racine carrée de 25 غادي نعطيوها واحد الترميز. إذا ما نبقاوش نكتبوها بهذه الطريقة هذه، ما نبقاوش نكتبو 5 إي لا راسين كاري دو بي، غنعطيوها واحد الترميز. شنو هو هذا الترميز هذا؟ هو غادي نستعملو هاد لا راسين كاري باش التلميذ ما يتخلعش منها. هاد لا راسين كاري غادي نعوضوه بواحد الرمز، غنعطيه واحد الرمز. شنو هو؟ غنديرو بحال هكا، هذا كيتسمى لو راديكال. هذا الرمز هذا، هذا لو سامبول هذا كيتسمى لو راديكال، كيتسمى لو راديكال. اذا هذا الرمز بالنسبه لي انا هو جديد، ولكن هو كمفهوم ماشي شي حاجه صعيبه. اذا بدل ما نقول 5 اي لا راسين كاري دو 25 غنبدلها بالرموز. شنو غادي نكتب؟ غنكتب 5. شنو هو 5 اي لا راسين كاري دو 25. اذا هذا الرمز هذا هو اللي بالنسبه لي جديد دابا، هو هذا الجذر المربع. اذا باش ما نطولوش، اذا فيما تكون عندي عدد اس 2 كيساوي بي، بحيث او بي عددان موجبان، في هذه الحاله ناخذ عددان موجبان، او بي عددان موجبان. الا كان اس 2 كيساوي بي كان خصني نخرج غير جوج د الجمل هادو. هاد العدد بي شنو تيمثل بالنسبه ل هو المربع ديالو، لو كاري بي اي لو كاري دو وهاد لو نومبر اي لا راسين كاري دو بي. اذا ندوزو المثال رقم 2. اذا المثال رقم 2 غنحاول نعطي واحد المربع هنايا، مربع ا بي سي دي، ولكن غنحاول نعكس حسب على المثال الاول. انا هنا غادي نعطي المساحه، غنعطي المساحه مثلا 36 سنتيمتر كاري. ا بي سي دي est un carré d'air 36 سنتيمتر كاري. شنو لا كيستيون؟ لا كيستيون trouver la longueur du côté AB. هاد la longueur AB est égale à combien? La question trouver la longueur du côté AB. هاد la longueur شحال غادي يكون كيساوي؟ إلا كانت المساحة كتساوي 36. إذا بكل سهولة أنني باش نلقى المساحة، إذا إلا كانت عندي المساحة هاد l'aire du carré ABCD est égale à 36 cm². Donc la longueur AB est égale à combien? Donc pour trouver la longueur de AB, on doit résoudre l'équation suivante. AB au carré est égal à 36. إذا باش نلقى هاد لا لونغور AB خصني نعرف شنو هو العدد اللي ندير له أس 2 ونلقى بحسب هنا. إذا كانت عندي 5 درت أس 2 لقيت المساحة. دابا عندي بطريقة عكسية. إذا عندنا 36. على شنو بغيت نقلب أنا؟ يعني نقلب على هاد العدد هذا اللي هو AB، اللي هو الطول ديال هذا الضلع AB. إذا شنو هو السؤال اللي نطرحو؟ شنو غادي نقولو؟ غنقولو إذا نرجعو بعدا باش ندخلو لا راسين كاري. عندي هاد المعادلة ها هي كتحقق هنايا. إذا عندي 36. شنو هو 36؟ 36 إي لو كاري دو AB، لا ديستانس AB، هاد العدد اللي غيكون هنا. وهاد لا لونغور AB، هاد لا لونغور AB اللي غادي نلقى أنا، اللي غادي نلقى AB، شنو غادي يكون حسب هاد التعريف اللي كنا خديناه هنا؟
اذا الا كان هاد 36 هو لو كاري دو ا بي، هاد ا بي شنو هو؟ هو لا راسين كاري. اذا ا بي اي لا راسين اي لا راسين كاري دو 36. دابا حنا في هاد المثال الثاني كنقلب على ا بي، هو لا راسين كاري، هو لا راسين كاري. يعني on peut poser la question suivante. Quelle est la racine carrée de 36? Quelle est la racine carrée de 36? Ou bien quel est le nombre positif dont le carré est égal à 36? Quel est le nombre positif واحد العدد موجب dont le carré est égal à 36؟ شنو هو واحد العدد كيكون المربع ديالو هو 36؟ هو هذا العدد ا بي اللي تنقلب عليه. يعني شنو هو العدد اللي نضربه في نفسه ونلقى 36؟ اذا الا كانت عندي ا بي او كاري ايت ايكال 36، اذا هنايا شنو بحيث ان هذا العدد ا بي كملاحظه خاص يكون اكبر من صفر. علاش؟ لانه المسافه ا بي. اذا باش ما ندخلش في الاعداد السالبه كيف ما غنشوفوا في المعادلات في العمليات على المعادلات اللي كتكون على شكل ا اكس او كاري تيكالا بي. اذا هنا باش ما نشتوش المفهوم ديالنا، الفهم ديالنا، نقتصروا على عدد موجب. اذا ا بي عدد موجب. اذا شنو هو العدد الموجب اللي نضربوه في نفسه ونلقاو 36؟ واضح، هو العدد 6. اذا 6 أس 2 كتساوي 36. اذا انا جاوبت دابا على السؤال. اذا السؤال ما تيهمنيش انا نلقى هذا العدد 6، هذا راه واضحه، ولكن كيهمني هو ندخل هاد لا نوسيون هذا لا راسين كاري. اذا حنا قلنا هنايا شنو تيمثل بحال هنايا. اذا خدينا 5، اذا 5 اي لا راسين كاري دو 25. بنفس الطريقه هنايا شنو غادي نكتب؟ غنكتب 6 اي la racine carrée et la racine carrée de 36. اذا هاد لافراز هي اللي بغيت نتعلم او نتعود انني نجبدها ونتكلم بها. 6 est la racine carrée de 36. 36 est le carré de 6. اذا تنبقى نعاود باش المفاهيم تحاول ترسخ لنا في الذهن ديالنا. اذا كنطلق دائما من هذه المعادله هذه. اذا ا بي اس 2 كتساوي 6. شنو هو القيمه العدديه للمسافه ا بي؟ هي 6. 6 اس 2 كتساوي 36. اذا 36 اي لو كاري دو 6. ها هي كتبتها 36 اي لو كاري دو ا بي اللي هي 6. دابا 6 اي لا راسين كاري دو 36. اذا غنحاول نعبر عليها بالرموز. غنكتب 6 اي لا راسين كاري دو 36. اذا باش ما يخلعناش هذا الرمز راه غير في عوض ما نبقى نقول اي لا راسين كاري دو 6 كنكتب 6 اي لا راسين كاري دو 36. سهله. اذا هذا الرمز ما يحاولش يخلعني هذا. اذا فقط جمله كنستغناو على هذه الجمله لا راسين كاري وتنعوضها بهذا الرمز هذا اللي هو كيف قلت انايا كيتسمى لو غاديكال. هذا الرمز كيتسمى لو غاديكال. دابا هنا كملاحظه باش ندوزو المثال اللي من بعدو. ملي بغيت نقلب على لا راسين كاري دو 36، لا راسين كاري دو 36 لقيناه لو نومبر 6، لقيناه العدد 6، لقيناه بسهوله حيت كانت عندي 36. او كيل est le nombre lorsqu'on le multiplie par lui-même on trouve 36. on a trouvé le nombre 6. هذا العدد 6 هو العدد اللي نضربوه في نفسه ونلقاو 36. اذا ما عنديش مشكل دابا في هذا المثال الثاني. هاد لو نومبر 6 هذا غنقول هنايا ايتان نومبر كنعرفو. انا اصلا كنعرفو قبل ما ندخل لهاد الدرس هذا كنعرف لو نومبر 6. هاد لو نومبر 6 ايتان نومبر راسيونيل. هاهي ايتان نومبر راسيونيل.
عدد جذري. هذه ملاحظة مهمة باش نخدموا بها في المثال الأخير. هذا العدد 6 اللي لقيت اللي هو لا راسين كاري دو 36 لقيتو عدد ديجا تنعرفو اللي هو عدد جذري. الأعداد الجذرية درناهم في الثانية إعدادي، أن العدد الجذري باختصار هو كل عدد يمكن كتابته على شكل A على B، بحيث هذا العدد B هو عدد صحيح نسبي غير منعدم. إذا كل عدد يمكن كتابته على شكل A على B بحيث A و B عددان صحيحان نسبيان والعدد B عدد غير منعدم كيتسمى عدد جذري. كيتسمى عدد جذري. Un nombre rationnel est un nombre écrit sous forme de A sur B tel que A et B deux nombres entiers relatifs et B non nuls. إذا 6 ما مكتوبش على شكل، ولكن لما كاين نكتبو on peut écrire 6 est égal à 6 sur 1 ou bien 12 sur 2 ou bien 24 sur 4 etc. إذا هذا العدد 6 اللي لقيت هنا هو واحد العدد جذري. إذا انتبه معايا هنا، يعني نقدر ناخذ المسطرة ونرسم مربع طوله ديال 6 سنتيمتر، ما غاديش نلقى مشكل. دابا غندوز للمثال الأخير اللي هو الأهم. دابا إلا خديت واحد المربع A B C D وعطيت المساحة ديالو l'aire de A B C D est égal à 2 cm. est égal à 2 cm. La question شنو هو؟ trouver la valeur de AB. هاد la longueur AB est égal à combien؟ شحال كيساوي هاد الضلع AB؟ إذا عندي المساحة. إذا هنا في المثال الأول كانت عندي المساحة هي 36، دابا المساحة عندي هي 2. المساحة هي العدد 2. شنو المطلوب مني؟ المطلوب مني نلقى طول الضلع AB اللي باش نلقى إلا ضربته في نفسه نلقى المساحة كتساوي 2. إذا شنو هو العدد AB au carré est égal à 2 cm est égal à 2. دابا إلا بغيت نقلب على شنو هو العدد اللي نضربه في نفسه ونلقى 2، ما غاديش نلقى شي عدد نهائيا، شي عدد جذري. ما يمكنليش واخا نجرب آلاف ديال الأعداد ما عمرني نلقى شي عدد نضربه في نفسه ونلقى 2. بحال دابا هنايا هاد العدد 6 ها هو كيتكتب على شكل A على B. 6 معروف نضربه في نفسه نلقى 36. بالنسبة للعدد 2 ما يمكنش نلقى شي عدد نضربه في نفسه. A B فوا A B est égal à 2. واحد المسافة ولا واحد العدد معين نضربه في نفس العدد ونلقى 2. ماشي تنقول أي عدد، ولكن ما يمكنش نلقى un nombre rationnel multiplié par lui-même trouver le nombre 2. ما يمكنليش نلقى شي عدد جذري من الأعداد اللي تنعرف أنايا، الأعداد اللي كنعرف ومعروفة بالنسبة ليا نضربه في نفسه ونلقى 2. إذا نقدر نقولو il n'existe pas un nombre rationnel dont le carré est égal à 2. Il n'existe pas un nombre rationnel dont le carré est égal à 2. إذا إلا جينا من هاد العلاقة هذه وبغينا نجاوب على السؤال بطريقة أخرى، شنو غادي نقول؟ غنقول AB هاد AB égale racine carrée de 2 ولا quelle est la racine carrée de 2. هاد لا كيسيون اللي كنطرحو هنايا شنو هو الجذر المربع ديال العدد 2؟ شحال كيساوي؟ اللي هو هاد المسافة AB. إذا هنا قلنا ما يمكنليش نلقى شي عدد جذري نضربه في نفسه ونلقى 2. إذا فهاد هنايا ولا بور سولا أو نادمي غنكتب هنا أو نادمي كو هاد لو نومبر la racine carrée de 2 est le nombre dans le carré
اي 2. اذا بما انه ما كاينش واحد العدد، بما انه ما كاينش واحد العدد جذري، كنعرفوا يعني كنقول جذري يكتب على هذا الشكل هذا، او بتعبير اخر تنعرفوا انا قبل. اذا ما كاينش شي عدد، واخا تجرب في الاله الحاسبه ما يمكنش نلقى شي عدد نضربه في نفسه ونلقى اثنان، ما كاينش. هذاك العدد اشنو هو، شنو سميتو؟ كيتسمى هو لا غاسين كاري دو 2. اذا بما انني ما غاديش نلقاه، ما غاديش يمكن لي نلقى شي عدد جذري، خليناه على هذه الكتابه ديالو اللي اصلا خديناها قبل. هذه الكتابه هي لا غاسين كاري دو 2. لو كان عندي، لنفترض لو كان عندي واحد العدد يمكن لي نضربه في نفسه ونلقى اثنان، غنكتبو بحال دابا كيف ما كتبنا هنا 6. لا غاسين كاري دو 36 سي ايكال 6. هنايا ما غاديش نلقى شي عدد نضربه في نفسه ونلقى العدد اثنان. اذا اون ادمي كو غنقبلوها وغنبقاو نخدموا بها. اون ادمي كو لا غاسين كاري دو 2 اي لو نومبر دون لو كاري اي 2. هذا العدد جذر مربع اثنان راه هو العدد اللي نضربه في نفسه ونلقى اثنان. وبالتالي يمكن لي نكتب لا غاسين كاري دو 2 فوا لا غاسين كاري دو 2 est égal à 2. اذا لا غاسين كاري دو 2 puissance 2 est égal à 2. اذا انا توصلت بان هذا العدد اللي المربع ديالو كيساوي 2 غنتقبلها بحال هكذا، غنسميه هو جذر مربع العدد 2. هذا العدد جذر مربع 2 راه هو اللي خصني نكتب هنا. غنكتب هنا دابا هذا الطول هذا راه هو جذر مربع 2. اذا هذا الطول باش نلقى مربع مساحته 2 سنتيمتر خاص يكون عندي الطول ديال الضلع ا بي، كيساوي جذر مربع 2. هذا حتى هو كيساوي جذر مربع 2. ولكن السؤال اللي يمكن يتطرح ليا هنايا، اذا الا قلنا هذا العدد جذر مربع 2 ما يمكنليش نعرفه بالمسطره، ما يمكنليش نعرف كيفاش ناخذ هنا جذر مربع 2. يستحيل نهائيا انني نعبر من المسطره جذر مربع 2 ونحسب نرسم واحد المربع وفاش نحسب المساحه ديالو. صعيب نحسبها بيدي، ولكن بطريقه معينه اما باستعمال برامج او لا تقنيات خاصه يمكن لي نحسب المساحه ديال المربع ونلقاها 2. اذا هذا العدد هو جذر مربع 2. اذا تيبقى السؤال دابا هنا كيفاش يمكن نصاوب واحد المربع بهذا الطول جذر مربع 2. اذا كيفاش غناخذ المسطره ونرسم طول جذر مربع 2. اذا هذا السؤال غادي نخليوه هنايا، غنخليوه على شكل سؤال ونجاوب عليه في الفيديوهات القادمه ان شاء الله. كيفاش يمكن لي نطراسي هذه القطعه اللي جذر المربع ديالها 2. اذا كيفاش يمكن نطراسي واحد القطعه، طولها قطعه ا بي الطول ديالها هو جذر مربع 2. كيفاش يمكن لي نصاوب واحد القطعه الطول ديالها جذر مربع 2؟ اذا ما يمكنش ندخلوا في التفاصيل كيفاش نصاوب هذه القطعه، غنجاوب عليها في الفيديوهات القادمه ان شاء الله. دابا هنا اذا اخر ملاحظه، اذا فإلا كنت هنايا تكلمت على العدد 6 وسميتو عدد جذري، علاش يمكنني تكتب على شكل ا على بي. هذا العدد 2 اللي انا تكلمت عليه هنايا قلنا il n'existe pas un nombre rationnel dont le carré est égal à 2. ما كاينش شي عدد جذري المربع ديالو كيساوي 2. اذا ها حنا لقينا واحد العدد كيساوي جذر مربع 2 الا ضربته في نفسه غادي نلقى 2. ولكن هذا العدد 2 ما تيتعتبرش عدد جذري. هذا العدد ما يمكنش نهائيا، هذا العدد 2 جذر مربع 2 ما يمكنليش نهائيا انني نكتبو على شكل ا على بي، بحيث ا و بي عددان صحيحان نسبيا. لا يمكن ابدا انني نكتب جذر مربع 2 على شكل ا على بي بحيث ا و بي عددان صحيحان نسبيا وبي عدد صحيح نسبي غير منعدم، ما يمكنليش نهائيا. وإلا ما كان عدد غير جذري شنو غادي نسميه؟ الا كان عدد ماشي جذري غادي نسميه لا غاسين دو 2. لا غاسين دو 2 est un nombre، غنكتب هنايا irrationnel. عدد لا جذري. irrationnel هي عدد لا جذري، ما تعتبرش عدد جذري، عدد لا جذري تعتبر عدد لا جذري. اذا بما ان ولات عندنا
حنا كان ديجا تنعرفوا الاعداد الجذريه انطلاقا من السنه الثانيه اعدادي، ودابا ولينا تنعرفوا واحد الاعداد لا جذريه. اعداد لا جذريه يعني ما يمكنش نكتب على شكل ا على ب. اذا ضاف لي واحد النوع من الاعداد الجديده اللي هي الاعداد اللا جذريه. اذا هاد الاعداد اللا جذريه ونزيدوا عليها الاعداد الجذريه اللي تنعرفوها ديجا، غتعطيني واحد الاعداد جديده غنولي نسميها لي نومبر. غنسميها لي نومبر غيال. غنسميها لي نومبر غيال، الاعداد الحقيقيه. شنو هي الاعداد الحقيقيه؟ هي لي نومبر غاسيونيل اي لي نومبر ايغاسيونيل. الاعداد الحقيقيه شنو هي؟ ملي تسمع عدد، لان غنوليو نخدموا بالاعداد الحقيقيه، نقولوا عدد حقيقي ولا ليكن او ب عددين حقيقيين. ملي كتسمع عدد حقيقي راه ممكن يكون عدد جذري بحال هادشي اللي تنهضروا عليه دابا، بحال العدد 6. بحال دابا العدد 6 راه عدد جذري. اذا عدد جذري يمكن لي نكتبو على شكل ا على ب، اذا تيدخل في الاعداد الحقيقيه، اذا فهو عدد حقيقي. نفس الشيء بالنسبه لخمسة. اذا 5 أس 2 كتساوي 25. اذا هذا 5 راه عدد جذري. بالنسبه للعدد جذر مربع 2، بالنسبه لجذر مربع 2 هو عدد لا جذري، النومبر ايغاسيونيل. اذا هاد لي نومبر غاسيونيل بلس لي نومبر ايغاسيونيل تيعطيوني واحد المجموعه ديال الاعداد اللي كتسمى لي نومبر غيال، اللي هي الاعداد الحقيقيه. اذا ما ينطبق، اذا هذيك نضيفها كملاحظه، اذا ما ينطبق على العدد 2، ما ينطبق على العدد 2 فهو ينطبق على جذر مربع 7 مثلا، او لا جذر مربع جذر مربع 13، او لا جذر مربع 5 الى غير ذلك من الاعداد اللا جذريه. هادو اعداد لا جذريه. اذا كما قلت في الملاحظه في البدايه انني غنقتصر فقط على نولي نفهم شنو هو شنو المقصود بالاعداد، او لا شنو المقصود بالجذر المربع واحد العدد معين. اذا في الفيديو القادم ان شاء الله غادي ندخلوا الحساب على الجذور المربعه او les opérations sur les nombres rationnels. السلام عليكم ورحمه الله.